كيف تخطط للاستثمار؟ 7 خطوات لتخطط لاستثماراتك بسهولة. الاستثمار يحتاج إلى تخطيط ودراسة كغيره من القرارات المصيرية، ولكي تضع خطة عليك بداية أن تحدد أمرين: حدد من وإلى أين تريد أن تذهب. الأمر يتعلق بمركزك المالي في الوقت الحالي، والثاني يرتبط بأهدافك المالية واحتياجاتك المستقبلية. ولكي تخطط للاستثمار عليك الالتزام بالاستراتيجية التالية. أولاً، حدد مركزك المالي الحالي. قبل أن تبدأ في الاستثمار تأكد أن دخلك يكفي لتغطية مصروفاتك المعيشية. فالمستثمر الذكي يستثمر فقط الأموال التي تزيد عن احتياجاته الأساسية، ويدرك أن الاستثمار في سوق الأوراق المالية يستلزم فترة طويلة الأمد. أيضا لا بد وأن تجنب احتياطيا نقديا لمواجهة أي ظروف طارئة، حتى تضمن توافر سيولة كافية لتغطية كافة احتياجاتك. ثانيا، حدد الهدف الذي تريد الوصول إليه. الكثير من الناس لا يهتمون حقيقة بالنقود في حد ذاتها، ولكن يهتمون بما يمكن أن يفعلوه بها. ولذلك لا بد لك من أن تكون واقعيا في تحديد الهدف الذي ترغب في تحقيقه، بما يتوافر لك من عائد على استثماراتك، وأن تحدد أيضا التوقيت الملائم لهذه النقود. ثالثا، حدد حجم المخاطر التي يمكنك تحملها. هل الاستثمار في السوق محفوف بالمخاطر؟ هذا السؤال يردده كثير من المستثمرين، والحقيقة أن الخطر جزء من حياتنا، ولكن يمكننا باختيارنا أن نقلل من المخاطر التي نتعرض لها، وأن نزيد من حجمها طبقا لأهدافها من الاستثمار. الفكرة المألوفة أن الاستثمار المنطوي على مخاطر عالية تكون عائداته عالية جدا. رابعا، تسلح بالمعرفة. تعد الانتقائية والتنويع من أهم اعتبارات الاستثمار التي يجب أن تكون نصب أعيننا مهما كانت السوق التي نستثمر فيها. خامسا، لا تتقاعس عن بذل الوقت والجهد. إن الاستثمار القائم على المعرفة والحكمة يتطلب بذل الوقت والجهد اللازمين للبحث والتحليل، وكلما زاد ما ينفقه المستثمر من وقت وجهد، كلما زادت فرصته في تحقيق نتائج أفضل لاستثماراته. فإذا كان الاستثمار في الأسهم هو ما استقر عليه الرأي، فهذا يعني امتلاك المستثمر لحصة في شركة، وكثير من المستثمرين يتعرضون لمتاعب بسبب الاستثمار في شركات لا يعرفونها. سادسا، التزم بالواقعية والتنويع. عندما تحدد أهدافك الاستثمارية، ابتعد قدر الإمكان عن الخيال والتزم بالواقعية، ولا تتوقع أنك باستثمارك في الأوراق المالية ستصبح ثريا بين يوم وليلة. فالأسواق المالية كالأرجوحة، تعلو أحيانا وتهبط أحيانا. بعبارة أخرى نقول إن الأسواق المالية متقلبة، أي أنها معرضة للارتفاع والانخفاض، ولكن إذا كان استثمارك على المدى الطويل فالاحتمال الغالب عدم تأثرك بالتقلبات التي ستشهدها السوق. سابعا، تعرف على حقوقك كمستثمر. تهدف القوانين واللوائح الموضوعة من الجهات المسؤولة في كل بلد عن الاستثمار في سوق أوراق البورصة إلى حماية من سوء تصرف السماسرة وغيرهم من الوسطاء، ويحق للمستثمر ما يلي: الحصول على نسخ من استثماره أو عقد فتح الحساب المكتوب بينه وبين شركة السمسرة أو إدارة المحافظ المالية، تحديد مبلغ محدد للتداول، وكذلك مدة محددة أو عدد محدد من الأسهم، رفع شكوى ضد السمسار إذا لم ينفذ أمرا بالتداول طبقا لتعليمات المستثمر الخطية له.